يا الله السلام عليكم شبابنا الطيبين. يا الله السلام عليكم شباب، تحياتي لكم. شلونكم؟ شلون دنيتكم؟ شلون حياتكم؟ هلا والله شباب، شلونكم؟ ربي يحفظكم ويستر عليكم ويعطيكم ان شاء الله صحة وعافية. يلا شباب طيبين، ما مشترك اشترك، صلوا على الحبيب محمد وعلى ال محمد. شكرا شباب ل 600 مشترك، ربي يحفظكم ويعطيكم صحة وعافية ان شاء الله، وان شاء الله لين دايمين، وان شاء الله نصل وياكم لل1000 ان شاء الله قريبا. ترى شباب ما بغى نشيل 1400 مشترك ان شاء الله، وحتى من نقول لكم على البث المباشر انتم بث ولا مشاركة كلنا نشيكم يا اول باول. فقبل كل الشباب السنة مشاركة للمقطع بالجروبات باليوتيوب القنوات، تحط الرابط مالتنا تجيب لنا مشتركين وانت ان شاء الله قدهم. خوش حبايبي. اوكي يلا حبايب، صلوا على الحبيب محمد. حطيت لك خط لي لايك هسه قبل كل شيء، اشتركت فيديو اروح لك هسه. اوكي يلا حبايب، هاي الحمر مالتنا. بحمل الولد يجينا حمر كمان ريتور احنا. والله حبايب الطيور الحمر هتبيض بعد كم يوم، والطيور عم بياض، وثانيا هي نصها مريضة، اذا طلعها ما يسوى 10 طيور، فالشغلة ما تفيد، خليها تبيض. طلعنا وجبة مال فرخات حلوة نطيرهن ونسوي فجوقة حلوة. اوكي هسه فسا الله بسم الله. هسه شو حسوي وياكم مباشر اول عملية نطير التور. خوش قولوا خوش. ايه حبايب صلوا على الحبيب محمد، وخلينا نطب 700 مشترك يلا ان شاء الله توقدها بعد ما اوصلكم شباب ل1000. طبعا بهم شباب اريد اسوي بث مباشر، وسبحان الله شباب ما صار بث مباشر. قلنا الا 1000 مشترك، فان شاء الله بس نطب 1000 مشترك هم نسوي لكم ستير نسوي لكم المبتدأ ونسوي لكم ان شاء الله البث المباشر. بعد ما اوصيكم انتم على 1000 مشترك انتم ان شاء الله انتم تقدرون عليها. بعد انا ما اوصيكم انتم ان شاء الله توصلون 1000، ودي يقولون ان شاء الله توصل 1000. طبعا الحمار حبيبي قلت لكم والله الحمار يتبيض، والله الطيور كلها تبيض ان شاء الله. قلت لكم بشهر ان شاء الله بشهر 12 الطيور الحمر كلها تطلع جوقة واحدة، بس تكمل امتى ما تكمل فروخها نعدل لها نوبة. يقولوا نوبة في 30 يوم هيك، نوبة شهر، مو 12 بال11 اطلعها ان شاء الله 30 يوم بس. اتحملون 30 يوم الحمر تطلع. خوش يلا بعد انا هم اطلع حمر، قلت انا خل ما اخليك الولد هم يزعلون. فجيت اسوي اذا حد هذا شقف يدقونه، هذا شقف احطه من انا، هذا شقف احطه من هنا كله اسوي سكله كبيره حد هنا انا كله اسوي سكله وافتحها واخليها تطلع بيه في 10 ايام هيك تعاين. هو اشيل الشقف واطيرها هيك، اذا لقى الشقف انا اطيرها من وقت، اذا ما لقيت والله اتاخر شو نسوي؟ يلا مقاس منه اياه. يا حبايب هسه يا الله صلي على الحبيب محمد. شو نسوي هسه؟ نفتح البراجة مالتنا وشوف شكو ماكو. يا الله نبدا من الطيار. انا اخاف احد حبايبي ان شاء الله هم نصور لكم دجاج. شو تريدون نصور؟ هم المتابعين يقول بس الدجاج والله شباب صحيح، بس شنو هسه كل شغله نكتب بالقناه. ما حبيبي هم اشتغلت لكم قناه ثانيه حكملها ان شاء الله صعدها ان شاء الله. قناه بعد كم يوم تصعد يا الله بسم الله. هاي الحمر مالتنا حبايب، يا حمر التور، هاي التور حبايبي. فهسه يلا شباب يلا صلوا على حبيبي محمد ان شاء الله سنبدا بالمطيار. التور كلها لازم حلوه كلها تتبيض. يلا عين يلا خليكم ويانا، وان شاء الله نشوف مقطعنا شنو عنوان اليوم. ان شاء الله نعلمكم شلون تخففون طيوركم بالمطيار. اوكي تابع المقطع الاخير عزيزي المتابع، تابع شباب طيبين. ان شاء الله حنطير وياكم. وهاي حضرنا لكم حسيبه حضرتها اليوم، نلاقي بيضة ونلاقي 2 سود. شوف شلون شدتكم اياها، هم عندهم مكسور انا شدتها بتيب ومنها شدتها بتيب تفتأ بصارت هسه. هاي محاسيبه جاهزه، فاذا تريد تتعلم طيور تنهزم حضر لها العوده مثل هاي محاسيبه. هاي مثل العوده حضرها. اوكي ثاني عمليه شلون تسوي تخلي طيورك تخفف من الطيار. ان شاء الله لما نشرح لكم احنا خمك لبس طيور، وهاي نشرح لكم انا معلومات نعطيكم تفيدكم. وانا هاي والله نزلت معلومات على الطيور، انا غلطنا تخصصها بس علاجات خاف ونحبها من شويه ويانا الطيور ومع ذلك. فحب قلبي شو تسوي انت؟ طلع طيورك. شوف الطير المشلع هذا خفيف الذبة صفحه، اطلع بس اني اطيرن ترحم بالعلاج قبل ما اطلعهن تخبى ببرج وهنا يطلع الحين طيرن بالعود. هذا كش الطيور حضر انا هاي تسويها في 30 يوم. خوش حكي حبايبي 30 يوم في شباب رفيقة تتغير. هاي اعتقد ان شباب تتغير ان شاء الله في كنا عم نبيع الطيران يا حبايب بلا حل. يا حبايب هذا عرنا هاي مدة 30 يوم. خوش كذا ما راح ابيض. بس ان شاء الله نسوي شبابنا الحلوين. خليكم ويانا. هلا عزلنا المقاصيص
او شباب نعزل هالشيء والله ملتي معزل هوني خليه يطير بالمرض. هيكم يلا خلينا نجيب العود ونطير يا الله بسم الله. لا قبل ما اجيب العود يطلع ينقلها طلعات يا الله. لو راح عند خريعة وانت خريعة شوف الطريقة ها شوف. شوف يطلع طيارة شوف طلع طار. طبعا ينام فوق. شوف شلون علت الطيور ما شاء الله عليهم. شوف تعلموا شلون يطيرون طيركم بهذه الطريقة. عندها طيورة نايمة ما تطير، عندها مرتها تدمر هاي الطريقة. طبعا حتى فاصل اسوي بيها والله دعتكم. شوف شلون قامت تلوي شوف ممكن اطير عندي جو هنا. لا هاي كلها طارت. بعدنا وشنو عندنا؟ عندي نقص انه الطيور ما اجاوب شلون. عندك هاي وحدة يطلع يروح حبايبي هاي وحدة راح ابويا. بعد شنو عندنا؟ شوف شلون قامت تقلب شوي رجعت. عندك هنا وحدة ماكو. بعد شباب وين ابوي هون كثير هنا خيراني واحد شلون لقيت خاتم. ان شاء الله شباب الطيور رجعت شوي تخفف وين شوف شلون صعدت في العالي وتقوم شوي والله شوي رجعها. ما صعدت ما شاء الله تغمر طابر شوي. هم كم مخصوصية كان نبع عليك اكثر والله حبايب. تدرون حبايب. فأرى النهاية طيرة كل ما تنزل 3 دقائق شوف شوي خليها ترتاح وارجع حمكو شكل ثاني. مال أرى النهاية لما طيورك تصحى تصير ما شاء الله مطيرها يخبل. وتخيل طيور تفتر بالسطح قبل طفوا وين عزيزي حتى الطير ما ظل تفتر بالسطح دور هيك وهيك. شوف ثواني وارجعكم ان شاء الله. وهي طبعا لك الأذن بالكمين والباب فصارت هذي بالسمرة. اوكي ايش هاي طيورنا حبايب. هاي طيور قامت ما شاء الله شوي قامت تطير. وعندك معلومة ثانية وما هي الشغلة جو قامت كانت فوق وين راحت ما ادري. شافت هذا كانت فوق. يلا هذا بصراوي يفتر هذه جو راحت قبل. يا حبايب ان شاء الله ايش تظل تخفف طيورك. اعطونا شباب والله هيك عرنا هاي الطير هم يقوى جنحاء ونحضره من هون الشتاء. والله هم الولد هم عمود يقولوا طير الحمار شباب والله صحيح حكيكم صحيح. بس شنو الشتاء جي احسن شيء اجلد فيه يا حبايب. العفو رجعنا لكم هسه يا حبايب صحيح. بس شنو هسه الطيور مالتي مثل ما يقول جواها بيض طيور دايات. انا جبتهن ببالي افرخن واطيرهن. هذا تعرف ترفقون شوفوها دارسيني شفتوها هذا والله ذا جي ما نقول له احنا خليج غلبي والراحة الله وياه شو نسوي له يا حبايب. فانا جبت الطيور مثل ما يقول دايات افرخ 200. بس اني ضغطوا معي الولد اول ما جبتهن كان اجي على الطيور واجي على الطيور واطيرها كلها. طيرت معي 18 واحد وانا عندي طيرت معي 16 وانا عندي 24 رقم الحمر حلوه صارت عندي ما شاء الله. بس من شي تطير الولد كانوا ما يشوفون كان ما اصور منقطع عن القناه. فهسه انا رجعت لكم فانا ان شاء الله اشوفكم مطيار يعجبكم والله يعجبكم اسويها اكثر من ذي اسويهن.
شفتون شلون جلدتني؟ أنا ما شاء الله استاذ مؤمن الطيور، لا تخافون علي، اجلدهن. انا قلت ما طايم ادنى ريشه، بس ما ضيعت ادنى، بس وحده مشكوله وقاعد قسما يعني طار شباب، يعني انسوه طارت وقعدت على جيراننا بروح ما قلت شباب انا ما لحقت اخاف لو يروح لنا بصفي هنا ما اجيبه. اي اخوان وثلاثه ماتوا بمرض الحمد لله، يعني يقول 4 وواحد مات وياهن هاي يقولي 5 حبايب، وواحد همين واحدة كانت تلبس زونة هاي 6 راح مأدهن، عشان 34 أحمر وصفة مأدهن 28 خوش، وهي ويانا وحدة هاي يقولي 29، هاي وحدة طيرة 30. شوف يا أخي طلعتني برا ياكلون بيض مال الطيور. ها حبايبي إيه هاي الطيور شوي تبع الطيور، خلوها شوية ترجع إن شاء الله أحسن من قبل. نظلش إحنا يومين وياها، خلاص 10 دقائق إحنا مطيريها ولا 8 دقائق بعد ان شاء الله اقطع وارجع، حتى اسولف لكم قرشي ما نظلنا خلي بس طيور حتى نشرح لكم اعطي الحمر. او انا قلت لكم احط شكفه وقت الله القى شكفه ادقها احطها فوق السطح عشان الناس كلها واخليها الطيور فيها من ما كلها تبيض بيضه واحده، تبغى بعد كم يوم تفقس بيض اشيل شيله واحده. امل عيونكم والله اذا لقيت ما تدللون علي، بس لا تنسونا بالالف مشترك، حتى اذا انتم طلبتونا الالف انا حاسرها باسرع وقت اطيرها، بس اذا ما طبينا فاحنا ماكو تفاعل شوي بالقناه وهاي. اوكي حبايبي اوكي اقطع وارجع ان شاء الله. حبايبي شوف الطيران صعدت، هذاك الشاب على المراقب شوف المرة ذي الوحدة والله اجيب لها خربانه. شوف قدامك، شوف قامت تقلب، شوف شوي ترجع ذاك برجع له ذاك الرجل القديم ما شاء الله عليه ما شاء الله. شلون قامت تلوي، شوف والله شكم بيه فكه والله، بس خلي يجي ذاك ما قام يصعد ان شاء الله شكم بيه فكه ان شاء الله بشهر 12 ابد. انا كل احد يقول شهر 12 شنو هذا الطيور كملت شلاعه وفرخات شويه عين المخاليف، وان شاء الله اول فكه اسويها ان شاء الله بعد كيل وين. اوكي يلا عين يلا. هاي الطيور حبايب ما شاء الله عليها، شاحته من طبع الالف العفو من طبع الف شلون نسوي فكه. وثاني عمليه شنو حتى تجيبوا لنا شوي نبض طيور هديه قلت لكم عليها مال الالف مشترك وعدناكم بيها ما ناسي هون ترى. هاي الطيور ما شاء الله عليها، حتى هم نجيب الهديه مال الالف مشترك ما ناسي هون حبايب قلبي، حتى ان شاء الله نسوي جوقه واحده ونهدي هده واحده. لا تعبان والله من الكش حتى بعد ما اتحمل. يلا يعني اقطع وارجع. شبابنا الطيبين هذا تار هذا بزرق شفتوه راح طلع قبل هذا السما لا يقبل يجي والله يقول السلام عليكم وين يقف ولا يسلم قبل يطلع بوجهه. والله شباب هذا متى شنو هذا. يلا يعني يلا قدام طيارات. شباب الطيبين ترى بعد الطيور طارت ما تنزل طيارتها، وهذا تار شوفوا شباب هذا شفتوه طلع قبل هذا واحد فوقايه قلت الله يخبط اسوعد. هاي الطير مالتنا واحد حطينا هنا هذا الجيفان تعب حط طب ما نزل طير عموده. هذا اشعل رجع هذا اشعل بحمر هذا شفتوه هذا اشعل بحمر طلع قبل. ان شاء الله اذا خبطنا شيء نرجع لكم ان شاء الله. يلا يلا حبايبي طيبين شوفوا المطير شوفوا المعدل شوفوه شوف الطير عن قبل تقلب شفتوه صعدت ما شاء الله والله العلم رقي يسوي شغل تدرون. شوف قامت تروح شوف شوي قامت ترجع الايام قبل شنو ايام قبل يسحق. يلا عيني يلا اقطع وارجع ان شاء الله. شباب الطير بعد هذه حيل ابد ما خلصت تنزل بعد هذا يقول لك هنا اوفني يا عيني خليها تحط يا الله خليها تحط الطيور اخذت نفس جي صار طيرناها يعني تقريبا يعني اقل شيء بال20 دقيقة صارت يوم عن يوم نزود دقيقة ان شاء الله. في طيشات ترتاح شوية. هاي طيشات نزلت هاي 9 10 11 12 13 14 15 16 17 شباب هذا السنة 17 سجل عندي بعد ايش قد. كل الطيور كلها ان شاء الله حطت هذا جيفان هذا الثقيل. لو الطير شوي صار ثقال ان شاء الله كلها تخفف هاي كلها ان شاء الله سوي ثقاب والله. فوق ترى فوق يلا يا حبايب خلي الطير ترتاح عيني. حتى ذاك كان فرق ما يطير انا شوف جوقه وياه ولايف يا طار. فاي شباب تعلمت شلون تخففون طيوركم بهاي الطريقه. هسه مثلا حطن تبي الساعه
ب27 دقيقة مثلا و40، خلينا 6 دقائق، 6 يرتاحن شوية، ينزل يصعد بسطح الطير، ايوه شوية يرتاح، ورا هذا النهاية ما يرجع كل شيء. هم ياخذ 20 دقيقة وياه، وتخليه يحط وياه هناك. هاي الطير والله على شباب مرمدة ما انتبهت عليك. والله شوف هاي الطير احنا مرمدة هاي هسه تنتهي الطيور والله. شوف والله بلوى الشغلة هاي ويلي بويا. ان شاء الله نعطيها الدواء والله كريم. يا حبايب خلينا نروح لكم البرج الحمر نكمل التصوير، يلا يعني حوقة بس ان شاء الله ناخذ اكل وياكم ونعيق الحمر. يلا حبايب يا الله بسم الله يا الله. يا واحد ترى ادري احط خلطة سلطة بس شباب تدرون ماكو مجال. شوف حبايب هاي 3 وهاي 4. خلينا نطلع الدايت حبايب يا الله. ذني ما شاء الله شلون تور شلون زوج ذني يعني حتى اشوفها نفسها ترتاح. شذري اذني شباب. شوف تراني من جناي شذري جد قمر. شنو شوي صار عندي من طيرت راح هواي من عندي. يا الله بسم الله ما شاء الله بسم الله. شباب هذا شيء نعرف والله مثل التوم. هاي حبايب ما شاء الله. هاي سيدي بناكل وياكم شوفوا تي ما جوعان انا مع البيض ما تعرف الاكل يا حبايب. الدكتور حصل بجمع هذا انا اقول لكم النوبه عدوا لها نوبه 30 يوم هيك. عدوا 30 يوم ان شاء الله مفقاس واحد ان شاء الله. اذا الله سهل لنا بالوجبه هاي التوفيق توفيق من رب العالمين طبعا. والله اني واحد شوف ما ايش جوجه صغيره هاي تطيرهن وتتعب عليهن وتخرج وهاي ما تسوى الشغله ما تسوى حبايب ما تسوى. هن عددهم صغير. انت تقول لي طيرهن احنا نريد حمر والله تدلع على راسي. بس غير اسوي لك وجبه حلوه توجه تعجبك. اني ماشيين اجيب حلوات ان شاء الله بذرنقيات او اجيب صفور اشوف شو اجيب. بس غير ما اجيب اطلع. شوف التور ما شاء الله عليها قدامك. شوف عزيزي شوف هاي التور ما شاء الله تعجب. هاي التور تعجب. هاي الشكل سويتها ترى عمود الحمر انا خاف للعلم بس شنو صغيره مو نفع حل. بس ما تسوي شغل ترى يا سكلها جينا اخليها بالله الله كريم ان شاء الله. خالتي ان شاء الله جينا 2 هنا بعد كم يوم ان شاء الله صعدهن. بس ان شاء الله بس بغالي معاك السيم وشوف واحده وبعد لي واحده. هاي الطير حبايب قدامكم. هذه شيء عينها مضروبه شباب والله. هم لازم اعطيها قطره اعطيها شيء اشوف. بس انا من راح احتوي وياها بعد. لهنا انا نقول لكم تقبل تحياتي وتعلمت شلون تخفون طيوركم بشغلات بسيطه طبعا ان شاء الله. حبايبي خوش يلا عين شباب يلا نصعدني فوق شذريات لعيونكم. شو تعلمتوا يا حبايبي؟ تعلمت ان شاء الله شلون تسوون شذريات تجلدونها شذريات بدنا نسحق بدنا نوريهن. فالطيور شباب سهله يعني التخفيف مالتها ان شاء الله. تسوي لك عوده مثلا وتخليها على المحطه مرتين وظل كل انت من بعيد وين تخلي الطيور تحط علمها هذا تسلمهن. بس ان شاء الله انا ارتاح وفين انزل اروح اتريق اشوف شغلتي ان شاء الله نص ساعه وارجع هنا. وهم اسوي لهن تدريب ثاني. يلا يعني يلا لا تنسون دعم القناه باللايك والاشتراك. ان شاء الله كان معكم محدثكم اخوكم في امر الله. لا تنسون دعم القناه باللايك والاشتراك. بس بعد خلينا نسوي 20 مقطع مدن مثلا نعطي اكل ذني. هاي مسكيه متى نفتحها اليوم شنو اليوم؟ تدرون اليوم شنو يوم سبت ان شاء الله نفتحها هذا الخميس. تدرون ان شاء الله الخميس عندنا فتح المسكيه. شوف نجلدها لا يا الله. لحظه خلينا نذبح التور. اول احنا نزلت الحمراء ترى تبزير ما انت خاف للعلم. الحمد لله الطياره تلقحت عالجت الطياره سبحان ربك صفي لك الطياره صفت من الحمر هاي. هذا ان شاء الله ويا هذا الاحمر من ان شاء الله. هذا بس ان شاء الله بس لو زوج هسه طيره بس تعال شلون يزوج. هذا اني قام يقرن انت اتشم بيضاء شو يقرن ما تقول لي يا حبايب. شويه تونسوا بالقاع. تحيات جنات الزواجل والله شباب ان شاء الله بسك من الخانات ان شاء الله عاجبني. اجيب لكم زوج تور يكون باصفر. اجيب هنادي اجيب اشكال بس طب القناه الف. ترى انا بغانا 400 مشترك 400 قليلين. تقدرون انتم تاخذون الرابط مع قناتي وتطبقون على اصدقائكم تقول هذا الرابط اشترك قناتنا كلها تجي ترى. بس انا ما اقدر اسوي شغله القناه تتاذى. ها شباب الطائره هاي مريضه. هاي شوفوا عينها شوفوا عينها تعبانه. ان شاء الله خالف ان شاء الله اليوم هذا المرض يحمد ان شاء الله اليوم اكمله. شباب انا موسع دواء بس اجيبه ان شاء الله. هذا 5 في 5 وتيان وترايجون. اذا اجيبه واعطيه هنا اخلص من عنده ان شاء الله. شيل انا حبايب شغله تعبانه هاي. ضيش الطيور شوف الطيور تظل هيك مو زين والله. شوف الطيور كلها طورات. شوف التور شوف
شوف الدجاج هنا يفتر ان شاء الله. حيدور النسر هم قال لي احبس الدجاج حبيبي، ترى بدل انت ما تقول انا احبسن. انا بس اذا اكمل هالجهه وان شاء الله بس اكمل الخانات حتى يبغى الخشب الزايد، وهذه بحيلي كلها على الدجاج ان شاء الله قريبا. الدجاج ما قاعد يطلع بالصوره حلقه، وان شاء الله هم نطلع. بخصوص دعم القنوات ان شاء الله هم نسوي لكم، بس شنو بس انتظر في مشترك. هنا اقول لكم تقبل تحياتي احمد صياد من شاهدهم ممتعه. اشتركوا بالقناه، انطوا لايك في الجرس. شوف هذا ذي الازرق، شوف شذري ذي الازرق، شوف نقرا بنقرا شوف شفتوا شلون؟ تيور ان شاء الله نجيب حلوات. يلا شباب لايك واشتراك. في امان الله، مشاهده ممتعه. تقبل تحياتي.